السلام عليكم. طاحت شوية ديال الشتا اليوم تبارك الله في هذا الصباح، الحمد لله. دابا راني في الغابة، مريح تحت واحد الجبوجه باش ندرك على الشتا. الشتا دابا راه كتصب تبارك الله، الحمد لله. نطلبوا اليوم ان شاء الله تروق، الحمد لله والشكر لله. خيرات مولانا كريم. هو العزري جا عندنا العزري. هانتوما الاخوان الاجواء في الغابة كي دايرة، الحمد لله. راه كلشي خضر، الربيع موجود الحمد لله. المعيزات راهم تيرعاو لتحت، راه الواد حدرق تبارك الله. الامور راه باقا مزيانه، ولكن الحمد لله جات الشتا غادا الرباط غادا تزيد مزيان ان شاء الله بحول الله. الخير تبارك الله، هذا الحمد لله والشكر لله. تبارك الله الحال مغيم تبارك الله. الشتا دابا تتصب رقيقه وكاين خفيفة، ولكن دابا ان شاء الله تجهد وتربخ الحمد لله. خيرات ديال الله هادي. الربيع تبارك الله هو خضر كاين الحمد لله. البهيم شبعانين، هادشي اللي بغينا ولله الحمد. هما المعيزات تيرعاو في هذيك السدرة، شوف تبارك الله كي خضرا، شوف تبارك الله هذيك السدرة كي خضرا، المعيزات تيرعاو فيها تماك الحمد لله. الواد راه هو لتحت تشوفو راه صافي تبارك الله، الماء ديالو خضر حيت صفا بزاف والحمد لله. الخير هذا الغابة تبارك الله راه حيات. شوفوا تبارك الله الجبوش كيخضر، الغابة حيات تبارك الله مع هاد الخير ديال الشتا اللي طاح. دابا الجبوش راه بدا تينور باش ان شاء الله يدير الحب ان شاء الله، الحبوب العام الجاي ان شاء الله بحول الله. الحمد لله الشتا اللي جات تبارك الله كلشي زين، كلشي تبارك الله خضر. شوفوا البرواق قديش تبارك الله خيرات توزع خضرا، الربيع تبارك الله كاين الحمد لله والشكر لله. شوفوا راه الغيب تبارك الله هي كلشي يجي مع الخضر، الخير تبارك الله هذا الحمد لله تبارك الله كلشي زين الحمد لله والشكر لله.